صيفية على الابواب، درجات الحرارة بلشت ترتفع. مية البحر هل في استفادة منها ولا لا؟ الناس اللي عندهم besoin لأشعة الشمس هن يلي بيعانوا من dépression بالشتاء. السمر بده يجي، إن ما اجى من أول جمعة بده يجي من الثاني أما من الثالث. حسكي بتعرف ما بتسكر لا مجرى الهواء ولا بضل فيك تتنفس عادي. بتبرمهم مزبوط، تعملهم قلة يصيروا مزبوط وبتبلعهم لحتى تتفشى. في أشخاص حتى بيزيدوا بروتين على عصير الفواكه وهيك بيعملوا منه meal. بلبنان في 40 نوع حي. القنديل ما بيجي وبيهجم عليك. The Doctors ليلة 8:45 على ال MTV.